دونك السلام عليكم عاوتاني في فيديو جديد اللي هو لاديسيون ديال المومون سينيتيك. دونك غادي نحاولوا نعاودوا داكشي اللي هضرنا عليه في ثلاثه ديال الفيديوهات اللي دازو. ملي لقيت هاد الكور شويه كيبان ليا زوين، يعني فيه ما يدار ومديطايي. انا نحاول نديطايي كاع لاديسيون ديال المومون سينيتيك، وبالنسبه للبيرتورباسيون حتى هي غادي نحاول نديطاييها ما امكن، يعني باش تضبط هاد البروبليم. هذا علاش هاد لاديسيون مومون سينيتيك كتبقى هي والبيرتورباسيون يبقاو تابعينك حتى من بعد. يعني واخا دير بالنسبه للناس تكمل فيزيك الماتيريال، يعني غادي تعاود التيوريك بيرتورباسيون ولاديسيون. بالنسبه للناس اللي داير عندها بريمير اني ماستر في شي حاجه عندها علاقه بالكوانتيك، حتى هما غادي يعاودوا لاديسيون مومون سينيتيك والبيرتورباسيون، يعني شي حاجه اللي هي تقريبا ضروريه. دونك كيما قلنا اول حاجه او لو كا لو بلو سامبل هي غادي نهضروا على لاديسيون ديال دو مومون دو سبين، يعني ماشي لو كا جينيرال، غادي نخليو لو كا جينيرال حتى للتالي. اوكي، دونك لو مومون دو سبين، دونك غادي نعتبر بان عندي واحد السيستيم ديال دو بارتيكول كما كتشوفوا هنايا. باش نكتب ها هو دو سبين اللي عندهم ان دومي. نسمي الاولى لا بارتيكول، السبين ديال لا بارتيكول الاولى هو اس 1 والسبين ديال لا بارتيكول الثانيه هو اس 2. اوكي، اول حاجه او اول كيسيون كتعطى مثلا في هذا التيب ديال ليزيرسيس هو كيقول لي حدد لي ليسباس دي زيتا. دونك هذا كور وفي نفس الوقت ان بروبليم. اوكي، دونك ليسباس دي زيتا كنعرفوا بان لا بارتيكول الاولى لو سبين كنعرفوا بان لو سبين عنده دو كومبوزونت، سوا غادي يكون بلس يعني بلس ان دومي، هاد بلس ان دومي كنرمزوا لها بلس هكا حسن باش كنسهل الحساب، سوا كيكون عنده موان ان دومي. يعني هادو هما لي دو زيتاب بوسيبل ديال السبين. يعني ليسباس مثلا انجوندري او لا ليسباس مثلا ديال لا بارتيكول 1 شنو هي لا باز ديالو؟ غتكون هي بلس. غير هنا خصني نرمز بويسك لا بارتيكول 1 غادي نرمز لها بواحد، ولا بارتيكول 2 غادي نرمز لها بجوج. دونك ليسباس فين كتعيش لا بارتيكول او لا سبين ديال لا بارتيكول 1 كيعيش واحد ليسباس ا دو ديمونسيون اللي هو هذا، ولا بارتيكول 2 كتعيش حتى هي في نفس ليسباس، يعني حتى هو غادي يكون ا دو ديمونسيون. غير هنا خصني ندير لانديس 2 باش نقول بانه لا بارتيكول 2. اوكي، مي الا بغيت نعرف يعني لي دو بارتيكول جمعتهم في واحد سيستيم واحد، دونك الا بغيت نديفيني، دونك الا حطيت هاد لي دو دابا هادو راه ايزولي، يعني كل واحد بوحده ما بيناتهم حتى شي حاجه. الا بغيت نجمعهم في سيستيم واحد، لا ميكانيك كونتيك كتقول يمكن لك دير هاد لوبيراسيون، il suffit دير لو برودوي تونسوريال ديال لي دو اسباس، و لو برودوي تونسوريال il est engendré بان فيكتور. باش نلقى لي فيكتور ديال البرودوي تونسوريال كندير البرودوي تونسوريال ديال لا باز، مثلا بلس، دونك كندير هاد بلس 1 تونسوريال بلس 2، يعني غادي نحاول ندير لي كومبينيزون بوسيبل. بلس ديال 1 مع الموان ديال 2، الموان ديال 1 مع البلس ديال 2، و الموان ديال 1 مع الموان ديال لا بارتيكول. دونك هذا هو ليسباس جلوبال، يعني لي دو بارتيكول الا جمعتيهم بجوج في ان سيستيم واحد غادي يعيشوا في واحد ليسباس اللي ا 4 ديمونسيون. اوكي، هاد لا نوطاسيون كنسهلو شويه لا نوطاسيون، كنكتبو بلس بلس، يعني هاد بلس 1 بلس 2 غنجمعها بلس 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 موان موان بلس و الموان موان. اوكي، دونك بالنسبه للناس اللي غتبغي الكور ولا معليها غير تدخل لاباج اللي هي بين ساينس او السيت اللي غادي يكون في الديسكريبسيون. دونك هذه هي لاباج فيسبوك حتى هي نفس السميه ديال لاشين، غتلقاو تما الكور. يعني ما خليك تخلي غير ميساج وغادي يوصلوك بزاف ديال لي ليان ديال الاس 5 كامل، يعني كيوصلك داكشي اوتوماتيكون. دونك هذا هو لا باز فين كيعيشوا لي دو بارتيكول كما كتشوفوا هنا ا 4 ديمونسيون. هنايا كما قلت لكم بلس ان دومي راه هي البلس كنرمزوا لها بلس. اوكي، دونك قلت l'espace des états c'est un espace à 4 dimensions. وباش عرفتوا لو 4 ديمونسيون قلنا كنعرفوا بان لا ديمونسيون ديال واحد ليسباس او هو عليها سميناه برودوي. علاش؟ حيت لا ديمونسيون هي لو برودوي ديال لي ديمونسيون ديال لي سوز اسباس اللي كيكونوه. يعني هي الديمونسيون ديال او 1 شحال هي الديمونسيون ديال او 1 هي 2، شحال هي الديمونسيون ديال او 2. دونك ديمونسيون ديال او يعني ليسباس جلوبال تكون هي 4. Produit tensoriel ديال هذا وهذا des deux particules. Une base de cet espace est formée des états propres
des prolongements de l'espace produit des observables S1 carré وهاد لي فيكتور هادو ما هضرتش عليه هنايا هاد لي فيكتور هادو راه هما لي فيكتور بروبر كومان ل S1 carré اوكي ل S1 carré S1Z carré S2 carré S2Z carré يعني هادو هاد لاباز هادي اللي عندك هنا راه هي M1 M2 باش نحطو هنايا نضربو على هادشي اوكي دونك دابا فهموا لي غير هادشي بشويه وهنا لي بروبليم بقى يجيوكم ساهل يعني البروبليم غير هادشي كيتعاود وغادي نديرو لو كا جينيرال يعني الا كان سبين كيلكونك يعني ماشي بالضروره يكون ان دومي اوكي دونك كيما قلنا هذاك البلس بلس البلس بلس ولا البلس الموان راه هما نورمالمون ام 1 ام 2 حيت كنعرفوا بالنسبه لام 1 شنو لي فالور اللي يمكن لها تاخذ الا كان اس 1 ايت ايغال ان دومي شنو قلنا كنعرفوا بان ام كتكون محصوره ما بين موان ان دومي و ان دومي يعني لي فالور بوسيبل ديال ام قلنا كنبداو من ناقص ان دومي الا زدت عليها واحد وهنا طالع الا زدت عليها واحد تجيك ان دومي يعني فيها غير دو كتاخذ غير دو فالور ما يمكنليش نطلع من فوق ان دومي حيت هي ام محصوره ما بين موان ان دومي و ان دومي لا ريغل جينيرال كتقول لي الا كان عندك جي مومون سينيتيك جي ام كتكون محصوره ما بين ناقص جي و بلس جي يعني ام شنو هما لي فالور اللي يمكن لها تاخذ هو ناقص جي بلس 1 وانت طالع ناقص جي بلس 2 حتى توصل للجي هادشي اللي درنا هنا اوكي دونك هذا بالنسبه للبارتيكول الاولى البارتيكول ال2 حتى هي ام 1 هذه ام 1 حتى هي ام 2 ديالها تكون محصوره بالناقص جوج يعني حتى هي عندها دو فالور دونك لا باز كومان غادي نرمز لها بهكا يعني ديال لي دو بارتيكول غادي نفترض بان اس 1 كاري اس 1 زد كار اس 1 زد اس 2 كاري و اس 2 زد نفترض بانها ايكوك سي ان ايكوك شنو معنات ايكوك يعني شنو البروبريتي ديال ليكوك يعني يمكن لك تلقى واحد لا باز اللي كومان لهاد لي زوبيراتور بربعه بهم هاد لا باز اللي كومان لي زوبيراتور بربعه بهم غنرمز لهم بهكا اس 1 صغيره اس 2 صغيره ام 1 نديرو هنا جوج نقاط ام 2 اوكي علاش حيت اس 1 لانديس ديال هادي اس 2 لانديس ديال هادي نديرو كيدير اوكي M1 l'indice ديال S1Z M2 l'indice ديال S2Z اوكي بويسك S1 شحال هي S1 كتساوي هي ان دومي هذا هو السبين S2 هي ان دومي غتبقى لي M1 و M2 هما اللي كيفاريو علاش حيت M1 يمكن لها تكون كتساوي ان دومي ولا موان ان دومي M2 يمكن هذه يمكن لي نسيبوزي بويسك هادو فيكس يمكن لي نعتبرها غير M1 M2 غير باش نزيدو نسهلو دونك هذه هي لا باز ديالي هي هاد اللي قلنا بلس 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 موان دونك هادو هما لي فيكتور دو باز اوكي يعني ام 1 تقدر تكون كتساوي بلس و ام 2 هي بلس فاش كنقول بلس انا كنقصد بلس ان دومي وفاش كنقول موان انا كنقصد موان ان دومي اوكي دونك الا درتي لي كاب كاملين بوسيبل تلقاو هما هاد لي فيكتور هادو اللي لقيتو هنا اللي لقينا هنا في الاول اوكي دونك هاد لا باز هي اللي خصكم تعقلوا عليها حيت من بعد غادي نانتروديو واحد لا نوفيل باز اللي غادي نسميوها غران اس غران ام وغادي نشوفوا العلاقه ما بيناتها وما بين هاد لا باز ديال هاد ليكوك هذا اوكي ندوزو دابا دونك اوكي دونك نكملوا في الفيديو الجاي نتمنى تكونوا فهمتوا كي كندير نخرج ليسباس دي زيتا يعني ما يبقاش عندكم هذا المشكل هاد لي فيكتور اللي عندي هنايا هما لي فيكتور كومان لهاد ليكوك هذا اللي هو اس 1 كاري اس 1 زد اس 2 كاري اس 2 زد اوكي شنو معنات كومان يعني الا طبقتي اس 1 كاري على اس 1 2 هادي يمكن لك تلقاه هي اس 1 اس 1 بلس 1 اش بار كاري اس 1 اس 2 ام 1
ام دو. يعني اي اوبيراتور في هادو طبقتي على هاد لاباز تلقى شي حاجه، تلقى فاكتور فالور بروبر. اوكي مثلا طبقتي حتى اس دو او كاري على نفس لاباز. علاش سميناها حيت كيعرفوا اس ان كاري وكيعرفوا اس دو كاري في نفس الوقت. هذه هي اس دو بلس ان اش بار كاري اس ان اس دو ام ان ام دو. اوكي دونك نتلاقاو في فيديو جاي ونحاولوا نكملوا هادشي. تشاو تشاو.